السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. هانتوما كما كتشوفوا معايا القفطان اللي بديت معاكم هاد الكوزه. هانتوما راه كملت الكوزه، درت فيها خمسة العوينات، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، وحليت وحده اخرى هنايا وحليت الثانية هنايا، يعني ولات عندي وحده وحده في الوسط وجوج في الجناب. وانتم كما كتشوفوا هاد جوج في الجناب هما اللي غنخدم عليهم حتى الفوق باش نخليو هاد الوسط كنخليه خاوي نخدم فيه الحبة. نتمنى تفهموا ان شاء الله. بعد ما وصلت للوسط ديال الكوزات الثانيين هاد الجوج، وصلت للوسط هنايا رديت الثوب ديالي كما كان كما كتلاحظوا وصافي. خدمت حتى سديت الكوزات ديالي بجوجهم حتى سديت. دابا غنبدا ان شاء الله في الخدمة الثانية، في المرحلة الثانية هي باش غنمشي نقسم الخدمة ديالي، يعني غنمشي حتى للراس ديال هاد الكوزه وغنرجع باش نخدم هاد الجهة بوحدها ونخدم هاد الجهة بوحدها، غادي نرجع نخدم الوسط، نخدم الحبة الوسط. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وان شاء الله نتمنى الشرح تفهموه وتستافدوا من هذا الفيديو ان شاء الله. غنكبر لكم الصورة وتبعوا معايا الخدمة. هانتوما هنايا خدمت جوج غراز، غنكمل هنايا غنحل كوزه فوق هادي، غنخلي هاد الغرزه وغنخدم اللي حداها بحال ما هكا وغنكمل. هانتوما هاد الغرزه اللي عندي هنايا هانتوما غنزيد حداها وحده وغنرجع. هانتوما يعني غنقول لكم بالضبط شحال خدمت: واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود 10 11 12. عندي 12 غرزة هنايا، خليت وحدة باش نعمرها بجوج. المهم عندي 12 غرزة باش ما نتلفكمش، كاينه 12 غرزة. غنرجع معاهم نفس الحاجة، غندير في الجهة الاخرى، غنخدم 12 غرزة وغنرجع، حيت في المجموع عندي 27 غرزة اللي عندي. صافي كما قلت لكم، حيت في المجموع عندي فيه 28 غرزة هي اللي كاينه. كنخدم 12 في هادشي و 12 في هادشي، وهادوك الربعه اللي كيبقاو كنخدمهم حبه. صافي كنستمر في الخدمة ديالي بحال ما هكايا كنخدم، وفي نفس الوقت كنحل في الكوزه حتى غنطلع واحد المسافة ونرجع معكم باش نوريكم الجهة الثانية. هانتوما يا البنات انا كملت هنايا، المهم طلعت شوية وصلت النص ديال الكوزه كما كتشوفوا. غنجي لهاد الجهة هنايا، ما غنبداش هنايا في الثوب باش ما تزادش ليا غرزه، غنبدا من هنا، غنحسب واحد جوج ثلاثة، ثلاثة الغرزات، الرابعة غنبدا فيها. علاش؟ باش هاد الثلاثة ندير فيهم الحبة، هاد الرابعة باش تكمل ليا الغرزه ديال هنا، عوض ما تزاد ليا الغرزه هنايا في الثوب انا غنزيدها هنا باش ما يكونش عندي défaut هنا. نتمنى تفهموا. يعني واحد جوج ثلاثة أربعة، كنخلي ثلاثة في الوسط، دوك ثلاثة كافيين للحبة غتجي زوينة. صافي هنايا غنمشي عادي بحال هكا. غنوصل لهنايا فوق الكوزه، غنحل الكوزه الثانية، حيت كنسدو وحده كنحلو وحده. غنخلي هاد الغرزه وغنخدم اللي حداها نفس المراحل اللي خدمت في هادي غنخدمهم في هادي. انا غنرجع ونحسب معكم شحال ديال الغرز عندي هنا. والتقات ديال الجناب يكونوا مقادين. هانتوما ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة، ها سبعة. هاد الخويط غنهز فيه جوج، ها 8، 9، 10، 11، 12، 12. يعني نفس العدد اللي عندي هنا هو اللي عندي هنا. دابا غنرجع صافي، غنرجع نبقى نحل في الكوزه ديالي و تنكمل. يعني غنمشي بهذه الطريقة تنكمل حتى الفوق حتى لدورة العنق، عاد غنرجع ندير حبه. ولكن انا غنخدمها واحد المسافة وغنرجع ندير حبه باش تطلع الخدمة ديالي في نفس الوقت، ماشي تنكمل الجنب عاد نرجع. غنطلع كلشي في دقه واحدة، يعني غنطلعها واحد المسافة ديال 3 الكوزات ولا 4، وغنرجع للحبه نطلعها ونطلع عاوتاني 3 الكوزات ولا 4، ونبقى مستمرة هكا تنطلع كلشي بدقة واحدة باش تجيني الخدمة مقاده وطالعه في نفس الوقت. ايوا هادشي اللي كاين البنات، نتمنى منكم التشجيع باش نستمر. شجعوني ب les likes، بالتعاليق، بال partage. هانتوما صافي كنسد في كنحل عفوا كنسد في الكوزه، كنحل في الكوزه ديالي الفوليه، لفت ليا الهضرة. كنرجع كنجي حتى للراس هنايا وكنرجع عاوتاني نفس الخطوات. هانتوما غنحل عاوتاني الكوزات فيهم 5، الكوزه ديال 5. اللي بغى يدير ديال 4 يديرها، اللي بغى يدير لتحت هنايا في هاد البديه، اللي بغى يدير واحد الكوزه كبيرة يديرها. ولكن الا غديروا الكوزه غتبداو بالنص كوزه وتسدوها تتسدوها عاد باش تبداو هاد الخدمة هادي، عاد تقسموا وديروا الكوزات الصغار في الجناب والحبكه في الوسط. انا ما كتعجبنيش حيت هاد الخدمة هادي ما غتسوقش، غتبقى هكا. يعني الا درت كوزه كبيرة في الاول غتجيني كبيرة وخاويه، خصها ضروري تسوق. ايوا هادشي علاش بغيت ندير كلشي صغير باش تجي الخدمة متقونه وتجي بحال بحال، ماشي شي كبير شي صغير. المهم كل واحد الاختيار ديالو، كل واحد والذوق ديالو. المهم هذه هي الفكرة ديالي. مادام غندير الكوزات الصغار في الجناب ديال الحبة، خص حتى لتحت البديه تكون بالكوزات الصغار. ايوا هادشي اللي كاين البنات. شكرا لكم على المتابعة، نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. المهم الخدمة هكا غتكون حتى غنطلعها حتى الفوق، نبقى مستمرة معكم حتى نبغي نبدا الحكة ونرجع ان شاء الله بفيديو جديد. مع السلامة، شكرا على المتابعة.